السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا وصفة للسعال وللجهاز التنفسي بصفة عامة. عندنا 3 المكونات. المكون الأول الشريحة، كنكون غسلناها وقسمناها على 2، فلحناها من الوسط. وعندنا المكون الثاني كاس زيت العود. المكون الثالث عندنا الثومة، ويفضل تكون حمراء. ندوزو للطريقة. كناخدو الثومة كنقشروها، كنديروها في ديك الشريحة اللي فلحناها. من بعد كنديروها في الكسكاس، كنديرو الماء في البرمة، كنديرو الكسكاس ونغطيو ونديروها في فوق مهيلة تقريبا نص ساعة حتى 40 دقيقة. من بعد نص ساعة ولا 40 دقيقة كنهزوها، كنشوفو واش طابت. كنقيسوها بيدينا، الا لقيناها رطبة وهشيشة راه طابت. من بعد كنديروها شي إناء باش تبرد واحد 5 دقائق هكاك. من بعد كنديروها في مولينكس، كنزيدو عليها كاس زيت العود وكنخلطو مزيان. من بعد كنحصلو على عجينة كما بان لكم في الصورة. من بعد كنديروها في حاجة ديال الزاج، شي قرعة تاع الزاج باش ما تخسر لكم الا درتوها في ديال الميكا. ونسدو عليها مزيان. وقت الاستعمال نستعملوها بالليل قبل النعاس ومورا الفطور 2 مرات في النهار. والصحة والراحة ان شاء الله، يا ربي بالشفاء.